السلام عليكم. دوالي الخصية من أشهر الأمراض الذكورية الموجودة عند كتير من الناس. تضخم في الأوردة في الكيس الجلد الرخو المحيط بالخصيتين أو بين قوسين قيس الصفن، الكيس اللي بيحتوي على الخصيتين. في الجانب الشمال بنحس بأكتر من اللازم تضخم أو وجود كتلة أو وجود دوالي. هكلمك النهارده إن شاء الله عن الأعراض، الأسباب، المضاعفات، طرق العلاج، وإيه مخاطر الجراحة والفوائد لو عملت جراحة. معاك دكتور أحمد شامي، دكتور علاج طبيعي. وأنت أول مرة تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها بإذن الله على مدار الموسم. إضافة إن في قناة كورة لتحليل المباريات تقدر تتابعني هناك، وفي أكونت الانستجرام تقدر تسألني هجاوب عليك بإذن الله. شوف الانترو وتعالى بقى نتكلم عن كل حاجة تخص دوالي الخصية. مبدئيا بالنسبه للاعراض لازم تاخد بالك ان هي بتحصل عاده في الجنب الشمال اكتر من اليمين، وهعرفك ليه كمان شويه. اضافه انك بتبدا تحس بالم بيكون خفيف واحيانا مزعج وبيضايقك، خاصه لو وقفت لفتره طويله، وبيبدا يقل او يرتاح لما تقعد او اكتر لما تنام على ظهرك. اضافه الى وجود كتله في كيس الصفر، الكيس ذات نفسه بتبدا تحس كتله متضخمه، ممكن لو هي كبيره تشوفها بعينيك، ولكن لو صغيره مش بتظهر، يا دوب بمجرد ما بتلمس بس بتبدا تحس بوجود حاجه او كتله صغيره قوي ما بتحسهاش غير باللمس. وبتبدا تاخد بالك ان الخصيه المصابه بتكون اقل من الحجم او حجمها اقل شويه مقارنه بالسليمه. احيانا دوالي الخصيه بتؤدي الى العقم، مش كل دوالي الخصيه طبعا، يعني مش اي حد عنده دوالي الخصيه ده معناه ان هيبقى عنده عقم، لا، ولكن احيانا بتؤدي الى الموضوع ده. طبعا لو بدات تلاحظ الاعراض دي بتتوجه فورا لدكتور الذكوره واللي بيكون مسؤول عن حالتك وبيبدا يتابع حالتك. انا علاج طبيعي بديك جنرال معلومات تعرفها علشان تشوف انت عندك ايه وتفهم بس المشكله. طيب دي الاعراض، ايه اسباب بقى المشكله من الاساس؟ مبدئيا عادة مفيش سبب معروف، ولكن بيعتقد الآتي. دلوقتي أنا عندي شريانين بيوصلوا دم للخصيتين، يوصل الدم للخصية يبدأ يرجع في أوردة عشان يرجع للقلب، سليم جدا. وهو بيرجع بيعدي على شبكة من الأوردة، الشبكة دي احيانا الدم بيبقى فيه مشكله في الصمامات، فالدم وهو راجع ما بيرجعش او بيتجلط او بيقف مكانه شويه، فيبدا يعمل لي دوالي، مشكله في الصمامات زي دوالي الساقين واللي عملنا عنها حلقه وتمارين قبل كده، سواء في الاي هنا او هنا، احيانا هي اللي بتعمل لي الموضوع ده. طيب ليه الشمال اكتر من اليمين؟ لان اليمين والشمال كل واحد فيهم بيمشي فيه طريق مختلف، الشمال معرض اكتر ان يحصل فيه الموضوع ده. طيب دي الاسباب. المضاعفات اللي انا ببدا اخد بالي منها ودي مهمه جدا جدا جدا، لو ما عالجتش الموضوع وما راقبتوش وسبته كده هيعمل لي مشكله في واحد من اتنين، يا اما لشخص قبل البلوغ يا اما لشخص بالغ وكبر. الشخص اللي قبل البلوغ ممكن تعمل لي مشاكل في تكون الخصيه، وبالتالي مشكله في انتاج الهرمونات، واحيانا بيوصل له ضمور في الخصيه، فطبعا ده لازم بيكون تحت مراقبه سنويه ومتابعه وتحاليل علشان يحدد هو عنده ايه. وبالنسبه للكبار احيانا بتعمل العقم، نسبه العقم خفيفه جدا بتوصل من 10 ل 20%، يعني من كل الناس اللي عندها دوالي خصيه من 10 ل 20% ممكن يكون عندهم عقم. طيب دي المضاعفات، ايه العلاج؟ غالبا وفي كتير من الاحيان مش بتحتاج علاج، ولكن لو كانت هي اللي مسببه لي العقم فساعتها طبعا الدكتور بيلجأ للجراحه علشان يعالج لك الموضوع ده عن طريق ان هو يعالج الوريد اللي فيه المشكله واللي قافل الدنيا، ويبدأ يتعامل معاه باسلوب جراحه ابقى اكلمك عنه كمان شويه. اما بالنسبه للمراهقين والبالغين اللي انا قلت لك عنهم واللي قلت لك ان عندهم مشكله في تكون الهرمونات وخلافه، دول بيكونوا كل سنه بيعملوا تحاليل، كل سنه متابعين مع دكتور الذكوره علشان يشوفوا التطور الطبيعي للخصيه. البالغين دول احيانا بيكونوا لازم جراحه في حالات معينه، زي ايه مثلا؟ الخصيه لما تظهر تاخر في النمو، حجمها ما بيزيدش لا وثابته، وفي مشكله في انتاج الهرمونات، اضافه الى الم مزمن في المكان ده ومش بيمشي حتى بمسكنات الالم، او قله عدد الحيوانات المنويه، ودي بتكون في البالغين اكتر. عندي مشكله في الحيوانات المنويه وعددها قليل وعندي دوالي خصيه، فانا ساعتها لازم بلجأ للجراحه. عاده بيكون الغرض من الجراحه اغلاق الوريد المصاب، انا عندي وريد مصاب وهو اللي الدم فيه مشكله وهو بيتحرك بقفله علشان ابدا ادي فرصه للاورده السليمه هي اللي الدم يرجع من خلالها، وبالتالي امنع الدوالي باذن الله تعالى. وهنا هكلمك على شقين،
نتائج الجراحه الجيده ومخاطر الجراحه. النتائج الايجابيه اللي انا ممكن اشوفها، ممكن يبدا يظهر لي تحسن في حاله الخصيه وحجمها، اضافه الى زياده في عدد الحيوانات المنويه وتحسين الخصوبه وتحسين جوده السائل المنوي. دي الحاجات الحلوه اللي هتطلع لي من الجراحه. طيب المخاطر اللي بخاف منها، مبدئيا الجراحه مخاطرها قليله نسبيا، قليله. في مخاطر ولكن حدوثها باذن الله نسبته قليله. فمثلا ممكن الاقي عندي عدوى وتكرار لدوال الخصيه وتراكم السوائل حول الخصيتين وتجمع دم حوالين الخصيه او الام مزمنه للخصيه. دي حاجات حدوثها قليل نسبيا. دي حاجات من مخاطر الجراحه. طيب ايه اللي ممكن اعمله بعد الجراحه؟ اولا الالم بيكون باذن الله خف بشكل كبير جدا. طيب لو في الم بسيط شويه، ساعتها الدكتور بيبدا يقول لك على مسكنات الم لتخفيف الالم وعلشان تبدا تحس بالراحه، وبتبدا تمارس تمارينك وحركه ومجهود بعد اسبوعين. ولكن ان ممكن تبدا الشغل او تنزل شغلك بعد اسبوع بس، اسبوع بتنزل، اسبوعين بتبدا بقى تعمل تمارين وتزود على نفسك شويه. طيب في حاجه تانية ممكن اعملها في البيت؟ وهقول لك على كذا تمرين حتى تعملهم. مبدئيا لازم تعرف ان لو مفيش الم او الم بسيط قوي ومش مسبب لي مشاكل تانية، ساعتها بمشي معاه بمسكنات الالم وتبدا تلبس سراويل ضيقه بس بتكون دافيه شويه، وبعض التمارين هكلمك عنها دلوقتي. التمرين الاول او البوزيشن الاول او الوضع الاول، هتنام على ظهرك بشكل طبيعي جدا وتبدا ترفع رجليك الاثنين على الحيطه بالشكل ده وتثبت لك 20 30 40 ثانيه مثلا. الغرض من الوضع او من البوزيشن ده انك تخلي الدم يرجع للقلب تاني. انا قلت لك ان الاورده اللي حوالين الخصيتين منع الدم يرجع، فبالتالي انت لما بتنام بالشكل ده مع الجاذبيه بتدي فرصه للدم انه يرجع تاني للقلب. ده هو التمرين الاول. التمرين الثاني هو الهابي بيبي او الطفل السعيد. هو عباره على انك بتنام على ظهرك بنفس الشكل، ولكن بتبدا تقرب ايديك الاثنين ليك زي الطفل لما يجي يلعب كده ويمسك بايديه الاثنين رجليه ويشدها عليه، وبتثبت في الوضع ده 30 40 50 ثانيه على قد ما تقدر. دي بوزيشنز كده بتحافظ بيها علشان تحافظ على ان الدم يرجع. اضافه الى المشي. المشي مهم جدا في حالات الدوالي عشان يبدا ينشط لي القلب الثاني في الجسم، وهي عضله السمانه واللي بدورها مسؤوله عن ضخ الدم ورجوعه للقلب. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. ما تنساش تتابعني على الانستجرام وتسالني هرد عليك باذن الله باسرع وقت. وفي قناه كوره لتحليل المباريات، تابعني هناك باذن الله. وهقول لك نقطه مهمه جدا جدا، انا دكتور علاج طبيعي، بقول لك معلومات جنرال وبعض التمارين اللي تعملها كبوزيشنز حتى وكاوضاع علشان تقلل من الموضوع، مش علاجه ولا معرفه انت عندك ايه ولا تحديد انت عندك ايه كمان. ما اقدرش اقول لك انت هتعمل عمليه ولا لا، ما اقدرش اقول لك غير انك لازم تروح لدكتور ذكوره متخصص يعمل لك التحاليل اللازمه، يكشف عليك، يشخصك، وهو صاحب قرار العمليه. بس كده، سلام عليكم.